من روائع الكلام: إن لم تكن مصليا كن مستغفرا، لا تستهين بلحظة استغفار، فلا تعلمون كم من الخير سترزقون وكم من بلاء سوف يرفع عنكم. فأكثروا من الذكر، أكثروا من الاستغفار، جعلني الله وإياكم من المداومين على الذكر وعلى الاستغفار. أكبر علامات حسن الظن بالله هي استمرارك بالدعاء ولو تأخرت الإجابة. كلما غفل الإنسان عن الاستغفار قسى قلبه وهانت عليه المعصية. كن حسن المظهر ولن تنساك العيون، لكن كن حسن الخلق ولن تنساك القلوب. لا تستهين بلحظة استغفار، فأنت لا تعلم كم من الخير سترزق وكم من بلاء سيرفع من كثرة الاستغفار. اللهم اجعلنا من المستغفرين المداومين على الاستغفار يا رب العالمين.